شوصل من الخلاف الشجرة والحطاب. الله. شنو هاي القساوة منين جايبها؟ اي بالله. الخضار تعوفه روحه ولمعة الشلال، وصورة جثة ما مدفونة تعجبها. شي سكتت تطلق وشي برد المحروق، إذا شفت الهدوء بسعفة كذبها. الله. جريء وخايف ومتندم وفرحان، شقد عندي مشاعر ما مرتبها. الله. ما صير القلق بغرفة التحقيق، وساعات السجن ما راح أراقبها. ايه. إلا اكتب قصيدة تعب الحراس وتتأثر لحد ما تنسى واجبها. الله. وهاي أفكار بس أنا أقدر أكتبها. أخلي ايدي على عيوني وارسم ناس مدفونة وأعاتبها. الله. واصبغ شعر لعابة وأقول الخوف شيبها. خجول وأرتبك لو سلمت على الناس. الله. بحيث جفوفي أتأخر من اسحبها. الله. أنا الرسام اللي يقرب الشمس على البيت، بس الحابها ما رسم حاجبها. الله. بنص الحرب واتخيل، وبراسي هدوء البيت مني يموت المدلل. الله. الله. ما حد قدر يفهمني لمن أبكي الصالح، ومن نضحك أرد أزعل. الله. متخاصم ويا الدنيا، وإذا من بابنا أطلع نسبة رجعتي للبيت أقل من نسبة اللي يشرد. الله. الله. متخاصم ويا الدنيا، إيه. وإذا من بابنا أطلع نسبة رجعتي للبيت أقل من نسبة اللي يشرد. يا سلام. وأكثر شيء يخوف مو تفز مرعوب لما تجي تريد تنام وتطفي الضوء وتقعد. الله. ولهذا السبب ما راح أكمل وياك. شعور بداخلي أسود من الكحلة. الله. ناس شو وقت أبدا أحكي ساكت مثل كرسي بآخر الحفلة. الله أكبر. قصيدة ملفتة.